السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله بحول الله في هذا الفيديو هذا غنحاول انني نشارك معكم واحد الفيديو ديال الطريقة كيفاش نصايب piquet اللي تخدموا به في الحجر، يعني غيكون على شكل قطيب. القطيب اللي نخدموا به ان شاء الله بحول الله هو هذا ديال ال barre de secours ديال الطوموبيل، يعني كيكون فيه واحد الحديد كيكون فيه قاصح كتشوفوا هذا، يعني الحديد ديالو تيكون قاصح وزوين كيف كتشوفوا، كيكون على جوج حاجات بحال هكا، يعني عنده هاد اللعيبة هادي وهادي. غنحاولوا اننا نحيدوا هاد الاولى من هنا ونحيدوا الثانية، غنخدموا فقط بهاد الاتجاه، هاد القطيب هذا كيف كتشوفوا هذا تكون قاصح، يعني حتى ما كيعواش بالدغيا. كيف قلت لكم هذا كيتستعمل كيكون ال barre de secours ديال الطوموبيل، يعني كيكون في l'amortisseur، جيت l'amortisseur ديال الطوموبيل. يعني هذا لقيتوه الدراري حاولوا تاخذوه وخدموا به بيكيات زوينين، كتشوفوها انت ما كيعواش شتي، كيبقى تقريبا شاد الفورمة ديالو. نحاولوا اننا نحيدوا هاد ال partie حتى هي الثانية، نحيدوا هذا من هنا، غنخليو قلت لكم فقط tige وغنوريكم المرحلة الثانية اش غنديروا فيها. بالنسبة لل matériel اللي كنستعملو فقط la meule، وكيف قلت لكم les gants الحماية، وغيكون خصنا واحد ال poste soudeur بحال هذا poste، يعني poste تيسودي الباكيت ديال جوج ونص ولا ثلاثة ولا على حسب اللي بغيتو كلها كيف. المهم poste soudeur وصافي. وغنوريكم الطروفه اللي غيجيو في هاد ال partie هادي باش اننا غنشدو la barre ديالو. المرحلة الثانية هي اننا كندبروا على واحد القطيب، قطيب بحال هذا ولا fer plat، حيت كاين اللي ما يلقاش قطيب وكاين اللي يلقى ال fer plat. لقيتي ال fer plat هي مزيانه، لقيتي بحال هذا داير حتى هو مزيان. هذا كنشدو كنحطو على شي لعيبة بحال هكا وكنحاولوا اننا ندوروه، كنديرو شكل دائرة cercle بحال هكا، cercle كتجي مزيانه. كيف قلت لكم شكل cercle كنصايبو جوج، الاولى والثانية. وما نساوش واحد الحاجة، كنحاولوا اننا نشوفوا ال diamètre ديال القصبة اللي كنخدم بها. بالنسبة لي انا تقريبا عندي جوج ديال القصبات اللي كنخدم بهم، يعني وحده 3 pièces انا غنوريها لكم دابا، وعندي وحده spinning، يعني هادو بجوجهم كنخدم فيهم في المصيد. بالنسبة للقصبه اللي كنخدم بها هي هذه بارو الصحراء، يعني ال génération الاخرى، ها هي هذه صحراء ال X Power 500. وكنجي لهاد ال partie انا déjà ناقص منها واحد شوية، يعني ما بقاش داك الطول اللي كان فيه في الاول، نقصت واحد شوية. يعني انا هذه ما عرفتش، انا الاكثرية ديال الصياده كتلقاهم كيخليو القصبة في الطول اللي كيجي من الشركة. بالنسبة لي انا يعني من نقصت منها واحد شوية من التحت وحيد هذاك الكومة التحتانيه عاود درتها الفوق، يعني خليت يعني دابا محكومة ليا مزيانه في الشدة، يعني باش نكون الصياد ولا شي حاجة يعني محكومة ليا. دابا هي حاطه على الخصر ديالي، يعني وحتى la tresse ديالي ولا الخيط ديالي كيكون في يدي كيكون محكوم. نعاود سميتو وكنجيو كنشوفوا داك ال diamètre ديالها واش غتدخل لينا مزيان. كتشوفها هي داخله مزيان، يعني ما تجيش مزيره بزاف وما تجيش مرخوفه بزاف. يعني ها هي هنا كتلعب، كيف كتشوفوها هي هنا كتلعب صافي. ومن موراها غادي نجيو ونسوديوهم في هاد البارتيات. كيف كتشوفوا التسوده وحده هنا والثانية ديالها غتسودها تحت منها هنا. الاصدقاء من بعد ما سوديت هذوك البياسات كيف كتشوفوهم هادو، نوريكم الشكل ديالهم في الضوء مزيان. من بعد ما سوديتهم ها هما، ها الشكل ديالو كي جا. سوديت البياسه الاولى، ال soudage من هنا ومن هنا كيف كتشوفوا هو مسودي مزيان. ال soudage عاوتاني من هنا من الداخل ومن هاد ال partie وهاد ال partie. وجيت لل partie التحتانيه كيف كتشوفوها هي هنا، ال partie التحتانيه، وحاولت انني نموليها. انا نقول لكم علاش انني قمت بال moulage ديالها. هادشي الا خليناه داير وبغينا ندخلو في الحجرة ما يدخلش، يدخل ممكن يدخل، ولكن ملي كدير له هاد الحكة هكا، يعني ملي كيدخل تيدخل بحال les plats، يعني ما عندوش هذاك الميزة ديال انه يبقى يدور. حتى كنتي مثلا مفيكسي مثلا في الثقب هكا ومفيكسي القصبة ديالك، يعني ما piquet ما يدورش هكا ولا هاد الشكل على هاد الجهات. يعني داكشي علاش قمت انا بالحكان ديالو، عطانا هاد الشكل هذا. وانا نوريكم دابا ندير واحد ال essai، ندير واحد التجربة فيه كيف كتشوفوا. نديرو مثلا هذا هو الليطو فيه واحد، هذا هو، هذه هي الحجرة اللي غنحطو فيها حنا القصبة هكا. انتما كتشوفوا هاي. شتي كيف كتشوفوا هذا، ها انتم ما غيتحرك ما هكا ما والو، ما عندوش انه يتحرك. وكيف قلت لكم كيبقى يعني مزير، يعني هكا. هذه هي l'option ديالو. غندير لكم دابا نيت عاوتاني بواحد ال test باش نشوفوا في القصبة كي غيجي. دابا من بعد ما فيكسيتو في l'étau، يعني على هذا الشكل هذا، ناخذ القصبة وغنحاولوا اننا نخشيوه. هانتوما كيف قلت لكم، هانتوما الشكل ديالو. يعني هذا الاصدقاء راه ملي غيكون داخل في الثقبه اللي في الحجره، راه هذيك الحجرة نيت غادي تحاول انها تكالي لكم القصبة بحال هكا، يعني غتبقى مكاليه على هذا الشكل هذا. هانتوما نعاود نزيد نوريكم اكثر. هانتوما كيف قلت لكم، هذا هو الشكل ديالها كيف كتشوف. هي نيت غتكون مكاليه بالحجره من هذه الجهة هذه. ها انتم هذه كما قلت لكم، هذا نديرو حنا الحجره، هذا هو الشكل ديالك. ها كي جات، يعني piquet زويون صراحة الله، خدام عملي وخفيف في l'espace ديالو، يعني ماشي شكل l'espace بزاف في ال cartable ولا في البلاصة اللي غديرها فيه. وفي نفس الوقت هذا خاص الحجر، يعني كيف قلت لكم الدراري هذا خاص فقط الحجر، يعني اللي كيصيد في الصخر. وكذلك ممكن ديروا الا كانت عندك مثلا بيلوطه ولا شي حاجة كتكون صياد ولا كتبغي تحطها ولا كتبغي توقفها، ما كتبغيش مثلا يتخسر لك ال vernis ديال القصبة او la résine. كتشوفوا دابا انا محاول انني محافظ عليها، كان ما صراحة ما كنبغيش تجرح القصبة ولا شي حاجة. باش تحاول تحافظ على ال vernis ديالها كدير هاد القضية هادي، كتفيكسيها. مثلا بغيتي تقاد الترصاص ديالك ولا بغيتي تقاد السنانر ولا هادي، كتخليها هكا واقفة، والسبيب ديالك كيكون تقريبا طويل هابط لعندك لهاد الجهة، وانت كتربط في السنانر ديالك على ما كملتي المونتاج باش انك كتهبط تصيد. هذه هي النتيجة النهائية كيف كتشوفوا الاصدقاء. قمت بالصباغه ديالو، درت له واحد الصباغه يعني mat كحل، وزدت على داك l'effet ديال l'orange، فهمتي، غير باش يبان ليا مثلا في الحجر وداك الشيء، يعني décoration صافي. وزدت له كذلك هاد الكاواتشوات كيف كتشوفوهم هما دايرهم في هذيك الحلقات باش ما تجرحش القصبة بهذاك الحديد ديال اللي داير. هذا هو الشكل ديالو. المهم pièce زوينة نقية. بالنسبة لهذا ال piquet مقيوم عليا 0 درهم، صراحة الله 0 درهم قسما بالله ما فايت فيه شي حاجة، يعني يتقام عليك رخيص، يعني ديكور زوين فيه، ديال تحطو مع ال pièce ديال القصب ديالك وداك الشيء، وانت رابح مع راسك واحد ال piquet اللي بثمن زوين. ها انتم كيف كتشوفوا les détails. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، وان شاء الله بحول الله غندير معكم شي فيديو اخر في شي matériel اخر جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.